عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زوار قناتنا قناة مدرسة الجديدة للمعرفة، مرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهاتنا التعليمية، والذي سنخصصه اليوم لدرس التغذية، وهو درس من دروس علوم الحياة والأرض. قبل البداية أود أن أشير أنه سيكون الشرح بمزيج من اللغتين الفرنسية والعربية من أجل ضمان فهم أكثر للدرس. شرح للمصطلحات باللغة العربية من أجل فهمها، وكذلك باللغة الفرنسية، والكتابة ديال الدرس دائما تكون باللغة الفرنسية، لكن الشرح يجب أن يكون شرح مفهوم. إذا نبدأ على بركة الله. وقبل ذلك أذكركم أن الدرس سنقسمه إلى 3 أجزاء. الجزء الأول سيتعلق بالنظام الغذائي القارئ، وسنرى نموذج عند الإنسان. ثم الفيديو الثاني أو الجزء الثاني من الفيديوهات سنخصصه لمقارنة بين النظام الغذائي العشب والنظام الغذائي اللاحم. ثم آخر فيديو سنخصصه للتغذية عند النباتات. إذا نبدأ على بركة الله بالتغذية عند الإنسان، وهو حيوان قارئ أو نظام غذائي قارئ عند الإنسان. كما نعلم فالإنسان يتغذى من أغذية من أصل حيواني ومن أصل نباتي ومن أصل معدني. إذن هنا نتحدث عن تغذية اللي هي متنوعة، وبالتالي نسميه اومنيفور، يعني المونج دي تو. هذا هو الأصل ديال المصطلح ديال قارئ، يأكل أصناف متعددة. لذلك يجب أن نعلم أو أن نتعرف على المميزات والأشياء التي تساعد الإنسان على التكيف على هذا النظام الغذائي. إذن on va voir les différentes sortes de dents chez l'homme، أنواع الأسنان، et les caractéristiques de l'appareil digestif. donc هادو أهم المميزات أو أهم الأعضاء التي تمكنه من التكيف مع نظامه الغذائي. نبدأ بلا دونتيسيون chez l'homme، الأسنان عند الإنسان. كما نعلم الإنسان يتوفر على 4 أنواع من الأسنان، donc les incisives، les canines، les prémolaires et les molaires. donc هادو هما الأسنان عند الإنسان. ثم نمر إلى مميزات هذه الأسنان. donc les incisives أو القواطع ils sont comme une lame، donc قاطعة وحادة. ثم les canines ils sont pointus، وقبل من هذا الدور ديال les incisives هو couper les aliments، يعني تقطيع ديال الأغذية. les canines ils sont pointus، donc pointus يعني عند هذاك الرأس الحاد comme un stylo. donc leur rôle c'est déchirer les aliments. et puis les prémolaires et les molaires يتشابهان في الدور ديالهم اللي هو بغواي les aliments، وكيختلفوا فقط باختلاف بسيط من حيث الشكل ديالهم. فلي molaires ils sont larges et plates et les prémolaires ils sont plates. donc les prémolaires يكونوا أصغر من حيث الحجم ديالهم مقارنة بلي مولير. هادو المميزات ديال لي دون عند الإنسان. غنشوفوا الآن بالنسبة لا فورميل دونتير. شنو هي لا فورميل دونتير؟ هي التمثيل ديال الأنواع ديال الأسنان على شكل كسر. donc en haut on met les types de dents accompagnés par des nombres اللي هما les nombres de chaque type de dents. donc كناخدو la demi mâchoire inférieure et la demi mâchoire supérieure. en haut on met les types de dents des demi mâchoires supérieures, et en bas on met les types de dents des demi mâchoires inférieures. وكنحسبوا العدد ديالهم، يعني كناخذوا نصف الفك العلوي ونصف الفك السفلي. في الاعلى كنوضعوا نصف الفك العلوي، وفي الاسفل نصف الفك السفلي. وكنوضعوا هاد الحروف اللي هي اي نسبه لي زانسيزيف، سي لي كانين، بي لي بريمولير، اي ام لي مولير، ونفس الشيء في الاسفل. دونك غناخذوا هذا النموذج اللي عندنا. دونك هذا سيتي مونديبيل، يعني الفك السفلي النصف ديالها كتلاحظوا هنا من القواطع الى الداخل ديال الفك، وكاين نصف اخر في الجانب الاخر. اذا غنشوفوا ان عندنا 2 انسيسيف. دونك كنكتبوا 2 اي، une canine، un C، 2 prémolaires، donc 2 P، et 3 molaires، 3 M. ونفس الشيء غنحسبوا في la demi mâchoire supérieure. donc هكا كنديروا لا فورميل دونتير. هذه لا فورميل دونتير دان ادولت، يعني انسان اللي هو بالغ. وبالنسبه لي زادوليسون ولا لي زونفون كتكون عندهم تغيرات من حيث عدد الاسنان. الان سنمر الى شيء اخر اللي كيساعد في هذه التغذيه، اللي هي لي ميسكل ماستيكاتور. لي ميسكل ماستيكاتور بيان العضلات الماضغه.
دونك الفكين ديال الانسان مرتبطين بعضلات ماضغه، عضلات تساعد في المضغ. دونك هادشي اللي مذكور في هاد الفقره، وبالاضافه الى وجود ان كونديل مونديبيلير، لا كونديل مونديبيلير او لا لقمه المفصل. لقمه المفصل هي هذه اللي عندكم في الوثيقه. دونك il permet à la mâchoire inférieure de faire des mouvements de toutes les directions. هاد لا كونديل مونديبيلير كتساهم او كتخلي الفك السفلي ديالنا يقوم بحركات في جميع الاتجاهات، افقيه عموديه وبشكل مائل. دونك هذا بفضل هاد لقمه المفصل. دونك هذا شيء اخر اللي كيساهم في تنوع التغذيه. ثم اخر شيء اللي غنشوفه هو لو تيب ديجيستيف. العنوان هو لاباري ديجيستيف واننا لو تيب ديجيستيف. اولا نبينوا الفرق. دونك لو تيب ديجيستيف هما لي زورغان دونت il passe les aliments dans notre corps. هما الاعضاء، الانبوب الهضمي كنقصدوا به الاعضاء التي تمر فيها الاغذيه في الجسم ديالنا. On commence par la bouche, l'œsophage, l'estomac, l'intestin grêle et le gros intestin. Donc هادو هما les organes du type digestif. L'appareil digestif هو le type digestif plus des organes annexes. هو الانبوب الهضمي، الجهاز الهضمي هو الانبوب الهضمي زائد اعضاء اللي هي ملحقه. شنو هي الاعضاء الملحقه؟ هي اعضاء لا تمر فيها الاغذيه، ولكن الدور ديالها يتجلى في افراز بعض المواد التي تساهم في هضم الاغذيه، كوم لي غلاند ساليفير اللي كتعطينا السليف، اللعاب، ثم لو فوا، لا فيزيكول بيلير اي لو بانكريا. هادو اعضاء ملحقه بالجهاز الهضمي، بالانبوب الهضمي، والكل يسمى بالجهاز الهضمي. اللي غيهمنا اكثر هو لو تيب ديجيستيف، الانبوب الهضمي. دونك غنشوفوا على شكل جدول لي كاركتيرستيك ديال كل اورغان، كل عضو غنشوفوا لي كاركتيرستيك ديالو، المميزات ديالو، و لاكسيون سيبي بار لي زاليمون، التاثير الذي تتعرض له الاغذيه. اذا دونك لا بوش سي une seule cavité avec des dents. لا بوش الفم هو غرفه واحده، une seule cavité avec des dents، مع وجود اسنان. لاكسيون سيبي بار لي زاليمون سي لو بروياج، لو بروياج او الطحن ديال الاغذيه. لوزوفاج المريء، دونك سي ان تيب دو كيلكو سنتيمتر، هو انبوب من بضعه سنتيمترات، 15 الى 20 سنتيمتر. دونك سي ان ليو دو ترانزيت، وسط للانتقال ووسط لانتقال الاغذيه. دونك هو يربط بين لا بوش و ليستوما، دونك كيربط بيناتهم، كيوصل الاغذيه من لا بوش لليستوما. ليستوما سي ان سول كافيتي، هي كذلك غرفة تتكون من غرفة واحدة ليست بها عدة غرف أو ليست منفصلة إلى غيرها. دونك هنا سي une seule cavité، وكتساهم في لا ديغراداسيون ديال لي زاليمون، تفكيك ديال الأغذية. لانتيستان غريل سي ان لون تيوب دو 2 متر، هو أنبوب طويل من يصل إلى 8 أمتار. الدور ديالو أو أهم ما يحدث على الأغذية في هذا المستوى هو لابسوربسيون، امتصاص ديال الاغذيه، يتم امتصاصها يعني مرورها في اتجاه الدم. دونك l'absorption c'est le passage des aliments de l'intestin grêle vers le sang. Et puis le dernier organe c'est le gros intestin. Le gros intestin donc c'est un lieu d'accumulation des aliments non utilisés ou bien des déchets، وسط او مكان لتجميع الاغذيه الغير مستعمله او الفضلات. وابسط مثال او ابسط شيء يقع في هذا المستوى، والشيء الوحيد الذي يقع هو لابسوربسيون دو لو، اعاده امتصاص الماء. دونك هادو المميزات ديال التغذيه عند الانسان والنظام القارث بشكل عام. وكما وعدتكم في الفيديوهات القادمه ان شاء الله سنتناول الدرس ديال لي زيربيفور لي كارنيفور كومباريزون، ونضرب لكم موعد في فيديو جديد إن شاء الله. ونشكركم على متابعتكم، ونتمنى أن تتفاعلوا معنا وتفيدونا بانتقاداتكم وملاحظاتكم، وسنكون في الموعد إن شاء الله.